الضياف اللي جاو عندي نهار السبت حماقوا على الماكلة. درت لهم اللحم بالبرقوق وهاد الدجاج المفور اللي كيجي رائع في المذاق، ودرت ال flan وحتى التيراميسو. باش كنظم الوقت ديالي كنبدا اول حاجة بالطبله وكنقاد la nappe ديالي وكنصايبها، وعاد كندوز نحط المويعنات. وهذا راه service جديد من عند ساغا كويزين. اجي ما لاحظتوش بان le service جاني مع الطلام ديالي؟ حمقني ال design ديالو، عجبني بزاف اللوينات اللي كاينين فيه. الفراشط والمعالق تا هما من عند ساغا كويزين، وحتى هاد الكيسان ديال المناضه. في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا الطريقة ديال اللحم، وفي الفيديو الجاي الا بغيتو نقدر نحط لكم الطريقة ديال الدجاج. اول حاجة درت اللحم ديالي، هنا درت 2.5 كيلو، زدت ليه العطريه نخليها لكم مكتوبة تحت الفيديو. درت الثومه، درت الزعفران، وخلطت كلشي مع بعضياتو، زدت البصله، الزيت البلديه، رويت بالماء وخليت اللحم يطيب. هنا كندوز كنقاد الحلوة وكندوق من طبيعة الحال، ما يمكنش ملي كيطيب اللحم المريقه كتكون خاثره. وغنخليكم دابا مع الطريقة ديال التقديم. قولوا لي راه جا زوين، قولوا لي راني درت مجهود. المهم الطريقة هذه كتجي زوينه، وخاصة لما كانتش عندكم كمية كبيرة ديال اللحم، حيت كتجي مفرقه بهذا الشكل هذا وكتجي حتى في المنظر ديالها زوين. واش بغيتو نحط لكم الفيديو الجاي الوصفة ديال الدجاج؟